السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الأريثميتيك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. ألوغ هذه الحصة الثانية اللي ما شافش الحصة الأولى مشي يشوفوها باش تضبط معنا المسائل ديالنا. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفو البي جي سي دي et PPCM ونشوفو relation entre le PGCD et PCM، نشوفو واحد لا تيوريم دو فيزيون، نشوفو وغادي نحاولو نديمونطريو على بعض لي بروبوزيسيون اللي عندنا مزيان كيما العادة. الوغ اول حاجه قبل ما ندخلو للكور نحاول انني نعرف بلي زونسومبل اللي نخدمو بيهم. الوغ لونسومبل الاول وهو ازيد، وهذا شرحنا في الحصه الفايته، يعني حيت نكتبو ازيد يعني لونسومبل دو نومبر ديفيزيبل بار ا، يعني كنحطو هنايا لو اليمون ديال هاد الانسومبل هذا هو لي ملتيبل مضاعفات ديال ا. مزيان نعطيو اكزومبل، نعطيو اكزومبل بحال 4، يعني هما كيكونوا اعداد، يعني 4 في كا، حيث كا ابارتيان ا زد. صافي، دونك هنايا كيكونوا اعداد كتار، دونك حيت لانك كنتمي للزد غتقدر تكون ناقص 20 ناقص مليون 60 اكسيتيرا، عدد كتار. دونك حنا نشوفو من ناقص 4، ورا ناقص 4 شنو كاين؟ كاين صفر، ورا 4 ورا صفر كاين 4، ورا 4 كاين 8 اكسيتيرا حتى هي. دونك هذا هو لونسومبل الاول، وهو اللي كيتسمى لونسومبل دو نومبر ديفيزيبل بار 4. مزيان، نشوفو لونسومبل الثاني اللي نخدمو به وهو دي دو ا. حيت نكتبو دي دو ا هنايا شنو كنحطو لي ديفيزور، لو اليمون ديال هاد لونسومبل هذا هما لي ديفيزور ديال ا. اشنو كيتسمى هاد لونسومبل هذا؟ كيتسمى لو انسومبل دو ديفيزور بوزيتيف دو ا، يعني كنحطو غير البوزيتيف. صافي، يعني غير البوزيتيف. دونك ا اكزومبل اذا كان اكزومبل نديرو حنايا 12، غنحطو الديفيزور القواسم ديال شكون يقسم لنا 12؟ واحد، جوج حتى هو كيقسم لنا 12، ثلاثة حتى هي كتقسم لنا 12، ربعة، ستة و 12. صافي، هادو هما الاعداد اللي كيقسموا لنا 12. هذا هو لونسومبل هذا، وكيتكون من هاد لي زيليمون هادو، وهاد لي زيليمون هما لي ديفيزور، يعني القواسم ديال 12، يعني شي حاجه بسيطه. مزيان، دونك هاد لو بوين هادي شرحناه. الوغ دابا غادي نشرحو دابا الكور ديالنا. الوغ نبداو اول حاجه وهو البي جي سي دي. البي جي سي دي وهو القاسم المشترك الاكبر. صافي، القاسم المشترك الاكبر. مزيان، البي جي سي دي دو ا اي بي نوطي ا مقلوب ديال في بي. مزيان، شكون هو لو بلو غران اليمون دو دي دو ا انترسيكسيون دي دو بي. شكون هو دي دو ا؟ هو القواسم ديال ا. وشكون هو دي دو بي؟ هو القواسم ديال بي. شكون هو الانترسيكسيون؟ هو فاش كيشتركوا. مزيان، شكون هو لو بلو غون؟ هو اكبر عنصر فيهم. شي سامبلومون. دونك يعني تعريف بسيط بزاف. نعطيو اكزومبل باش نضبطو المسائل نتاعنا، او بصفه عامه نكتبو هنايا بي جي سي دي، بي جي سي دي دو ا اي بي ايكال اكزومبل دي. الا تحققوا جوج حوايج، فوقاش كنقولوا ان بي جي سي دي، بي جي سي دي، بي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي لنا دي؟ الا تحققوا جوج حوايج. اول حاجه انه هاد دي هذا فانه كيقسم لنا ا، و اي هاد دي هذا كيقسم لنا اش اخر؟ كيقسم لنا بي، كيقسم لنا بي. ثاني حاجه، سي لقينا واحد سي كيلعب نفس الدور كيقسم لنا ا، اي كيقسم لنا بي، فهذا امبليك، فهذا كي امبليك ان سي شكون؟ اصغر او يساوي بي، لان قلنا ان دي، عفوا، لان قلنا دي وهو القاسم المشترك الاكبر، يعني الكبر فيهم. الا لقينا شي قواسم اخرين، يعني هاد القواسم الاخرين غادي يكونوا ديما اصغر او كيساويو لنا دي. سي تري بيان. دونك التعريف هو بسيط بزاف. الوغ نتمنى انكم فهمتوا، شرحناه بجوج طرق باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم. اجي نعطيو دابا لي زيكزامبل باش نفهمو. اكزامبل بي جي سي دي
بي جي سي دي ديال نقولوا بي جي سي دي ديال 12 و 15. سي تري بيان. 12 و 15 اشنو قلنا؟ اول حاجه كنحسبوا الدي ديال 12. الدي ديال 12 وهما لي ديفيزور، القواسم اللي كيقسموا لنا 12: الواحد، جوج، 3، 4، 6، 12. سي تري بيان. كنحسبوا الدي دو 15 لا ميم جوز. شكون اللي كيقسم لنا 15 لواحد و3 والخمسة والخمسطاش؟ هادو هما كيقسموا لنا. اشنو نديرو؟ الانترسيكسيون ديالهم، يعني دي دو 12 لو انترسيكسيون مع دي دو 15. شنو غادي يساوي لنا؟ يساوي لنا واحد لونسومبل. مناش كيتكون لنا من واحد صافي الواحد، مكاينش شي حاجه اخرى ياك. الواحد والثلاثه وي والثلاثه مزيان. الوغ دونك لو بي جي سي دي ديال 12 و 15 اش كيساوي لنا 3. علاش 3؟ لان كنهزو لي بلو غران إليمون. شحال عندنا من الإليمون هنايا؟ جوج، واحد وثلاثة. دونك كنهزو الكبير فيهم لو بلو غران، يعني كنهزو الكبير فيهم هو 3. سي تري بيان. الوغ نكملو الشرح ديالنا. الوغ دابا نشوفو بي بي سي ام. مزيان. الوغ بي بي سي ام de A et B noté A, V, P. Si le plus petit élément de AN étoile et BN étoile. علاش درنا N étoile وما درناش Z étoile؟ لأن البي بي سي ام كيكون توجور بوزيتيف. لا ميم شوز حتى البي بي سي دي دونك كيكون أكبر أو يساوي من واحد. سي تري بيان. ألوغ حيت كنقولو البي بي سي ام التعريف ديالو وهو لي بلو بيتيت مولتيبل ستريكتومون بوزيتيف ما بين A و B. يعني لي مولتيبل مشتركين ما بين A و B، واللي ستريكتومون بوزيتيف غادي نهزو لو بلو بيتي فيهم، اصغر واصغر اليمون فيهم. مزيان. الوغ نمحيو ونعطيو اكزومبل باش نفهمو. الوغ نديرو اكزومبل، نمحيو هادي. الوغ بحال اكزومبل 4 و 6. بي بي سي ام، بي بي سي ام نتاع 4 و 6. شي حاجه بسيطه باش ما نطولوش. الوغ اشنو غنحسبو ان. شوفوا هاد نخدمو لا ديفينيسيون ديالنا. غنخدمو 4 ان ايطوال. اشنو كتساوي لنا؟ مزيان. شكون هو 4؟ يعني هما المضاعفات. الوغ المضاعفات ديال 4 شكون هو كنبداو من 4 8 12 اكسيتيرا. مزيان. غنمشيو ل 6 ان ايطوال. اش كيساوي لنا؟ 6 12 اكسيتيرا. علاش حبسنا في 12؟ لان عندنا حنا نهزو لو بلو بيتي اصغر اليمون. دونك نديرو لو انترسيكسيون ديال 4 ان ايطوال مع 6 مجموعة اونسومبل ان ايطوال. شنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا فاش كيشتركو من 12 للفوق 12 اكسيتيرا. وكاينين بزاف الاعداد فاش كيشتركو فيهم. هنا نقاط، يعني كاين بزاف الاعداد. مزيان. الوغ حنا شو بينا؟ علاش حبسنا هنا؟ لان حنا بغينا نهزو اصغر واحد فيهم، اصغر اليمون هنايا هو 12. راه اللي تابعوه هو 24 اكسيتيرا. صافي، يعني اصغر واحد هو 12. يعني ان 4 لو بي بي سي ام ديال 4 او و 6 هي شحال؟ هي 12. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سي بيان. غنشوفوا دابا ديفينيسيون الثاني، كيفاش كنحددوا بي جي سي دي و بي بي سي ام بديفينيسيون اخر، باش اننا نضبطوا جميع لي ديفينيسيون اللي يقدر يكون عندك هذا في الكور، يقدر يكون هذا اكسيتيرا، نضبطوهم ونفهموهم مزيان. الوغ تبع معايا. Le PGCD de A et B égale D, il existe. شكون هي علامة الاستفهام؟ يعني يوجد عنصر وحيد اونيك. ميمكنش هاد دي نلقاو شي عنصر اخر كيلعب نفس الدور ديالو. نو، يعني انه اونيك. il existe، يوجد واحد العنصر اونيك يعني وحيد. دي appartient à n، مزيان كينتمي لنا الان. فيريفيي كيحقق لنا هاد القضيه هادي ان ا زد بلس بي زد كيساوي لنا دي دو زد. الوغ نعطيو اكزومبل باش تفهموا. قبل ما نعطيو اكزومبل نحاولوا اشنو عندنا هنا؟ اونسومبل مع اونسومبل، يعني المجموع ديال دو اونسومبل.
الوغ نحاولو نشرحو بعدا مجموع ديال دو اونصومبل، لان شحال من واحد يلقى مشكل حتى في مجموع ديال دو اونصومبل. هانتوما عندنا واحد الاونصومبل اكزومبل واحد و جوج، هادي اونصومبل مجموعه فيها دو إليمون، جوج عناصر، نجمعوها مع واحد المجموعه فيها نديرو واحد وجوج وثلاثه وصافي باش ما نطولوش. الوغ هاد جوج مجموعات اللي جمعناهم يعطيونا مجموع. هاد المجموعه شنو كتساوي لنا؟ راه ماشي كنديرو واحد وجوج وثلاثه لا، كنديرو بحال هكا كنشرو، يعني واحد زائد واحد، واحد زائد واحد على العنصر الاول، واحد زائد جوج، واحد زائد جوج على العنصر الثاني، واحد زائد ثلاثة، واحد زائد ثلاثة على العنصر الثالث. مزيان اكسيتيرا. نبدلو هذا باش ما نديروش نفس العناصر، نحاولو اننا نديرو هذا هو أربعة. صافي. الوغ ربعة زائد واحد، عاوتاني كنشرو ربعة زائد واحد، ربعة زائد واحد، ربعة زائد جوج، ربعة زائد جوج، ربعة زائد ثلاثة، ربعة زائد ثلاثة. صافي. علاش درت ربعة؟ هنا باش ما يعطيوناش نفس العنصر، حيت كيعطيك نفس العنصر صافي كتحيد واحد فيهم. صافي. مزيان، هادو كاملين لي زيليمون مختلفين. دونك هذا هو لونسومبل، المجموع ديالو، المجموع ديال دو اونسومبل كيعطينا اونسومبل. هذه هي الطريقه باش كنحسبوا المجموع. صافي. الا فهمتوا هذه غتفهموا الطريقه ديالنا. غادي نخدموا نفس لي زيكزومبل اللي خدمنا المره اللي فاتت. شنو خدمنا 4 و6 ياك. الوغ غنحسبوا، تبع معايا. 4 زد، 4 زد، اش بغينا نحسبوا دابا؟ بغينا نحسبوا بي جي سي دي ديال 4 و6. صافي. شحال لقينا بي جي سي دي ديال 4 و6؟ هما القاسم المشترك الاكبر، يعني 3 ياك. القاسم المشترك الاكبر لا جوج، هو جوج، هو جوج. مزيان، هادشي اللي لقينا ياك. ساهله. دونك كتشوف القواسم ديال 4 شنو القواسم ديالها؟ هو الواحد وجوج والربعة. وستة القواسم مش ديالها هو الواحد والجوج وثلاثة وستة. مزيان. فاش مشتركين هادو؟ مشتركين في هادو كنهزو اكبر عنصر وهو جوج. دونك داكشي درنا. مزيان. دابا نخدمو بهاد الطريقه هادي. الوغ شوف معايا واش نلقاو نفس الحاجه. غنحسبو اول حاجه 4 زائد شنو كتساوي لنا؟ 4 زائد تساوي لنا، دونك كاينين بزاف د الاعداد، اعداد ملافينين. نبداو من ناقص اش؟ من ناقص اكزومبل 12، ناقص 8، ناقص 8 زائد 4 شحال؟ ناقص 4، صفر، 4، 8، 12 اكسيتيرا اكسيتيرا. صافي. وبالنسبة لستة زد نفس الطريقة هذا. دونك غنبداو من صفر، عندنا صفر، صفر ناقص 6 من الجي، ناقص 6 ناقص 12 اكسيتيرا. ولا ميم شوز هنا تعطيك 6 12. دونك هادشي راه شرحناه. صافي. المضاعفات ديال 6 والمضاعفات ديال 4. حنا جبينا المجموع. الوغ الا جمعناهم دونك 4 زد بلس 6 زد اشنو غادي يعطيونا؟ غادي يعطيونا اونسومبل. دونك غادي يكون فيه النشر، يعني غادي يكون فيه بزاف د الحساب. حنا نبسطوه، نحاولو ان صفر صفر 4 6. دونك نهزو غير هادو، نخدمو غير بهادو ونستنتجو حنايا المجموع. دونك هنا غادي يكون عندنا بزاف د الاعداد بلس اش. يلا سير نشر معايا، حنا نهزو غير هاد البارتي هادي. صافي نشروها وصافي. الوغ ناقص 4 ناقص 6 يعني ناقص 10. صافي. ناقص 4 ناقص 2 يعني ناقص 4. ناقص 4 ناقص 6 يعني زائد 2. عاوتاني نمشيو صفر، صفر زائد هادي يعني ناقص 6، صفر زائد صفر صفر، صفر زائد 6 6. نمشيو عاوتاني 4 زائد 6 ناقص 2. 4 والصفر 4، 4 و6 10 اكسيتيرا. كاين هنا بزاف د الاعداد. مزيان. الوغ شنو كتساوي لنا هادي؟ نحاولو نرتبوهم. دونك اكبر عدد اصغر عدد هو ناقص 10 يعني ناقص 10. اشنو اللي تابع ناقص 10؟ ناقص 6، ناقص 6 ناقص 4، ناقص 4 ناقص 2، ناقص 2 صفر، صفر شكون اللي تابعها؟ 2، 2 وراها شنو؟ 4،
4 وراها 6. كما كنلاحظوا ان لا غيزون عندنا هنايا الا قلنا دونك هو جوج، يعني كنمشيو بالجوج. يعني هنايا راه تكون عندنا ناقص 8. غتقول لي منين جات هاد ناقص 8؟ راه كاين الاعداد هنا، وكان هزيتي هاد المجال الكبير غتحصل على 8. صافي سي بيان. يعني هنا راه غادي تكون عندك من دونك حنا نخدمو غير من ناقص 6 نحيدو العشرة. صافي حتى من الوغ ها لونسومبل. دونك درنا هذا زائد هذا عطانا هذا. مزيان، هذا المضاعفات ديال اش؟ المضاعفات ديال جوج، يعني هذا كيساوي لنا جوج زد. مزيان، هادو مضاعفات ديال اش؟ ديال جوج، يعني جوج زد. كما كتلاحظ ان جوج وهو دونك كنستنتجو ان هنايا ان البي جي سي دي ديال 4 و 6 هو جوج. دونك ميثود سهله بزاف ونتمنى انكم فهمتوها. نفس الفكره هنايا، هنا لو انترسيكسيون، اجي نشوفو الانترسيكسيون ديال هاد الجوج. دونك نمحيو هذا المجموع. الوغ دابا اش بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو ماشي البي جي سي دي، بغينا نحسبو البي بي سي ام، يعني ديال 4 و 6. شحال هو بي بي سي ام ديال 4 و 6؟ شحال عطانا بي بي سي ام ديال 4 و 6؟ والله ما عقلتش شحال عطانا 12 ياك؟ 12 يمكن. المهم نتاكدو. الوغ نتاكدو من هو 12. وي 12 6. وي 12. دونك لي ملتيبل اللي مشتركين فيه هو 12 باينه، لان 6 وراها 12. 6 4 ما كيشتركوش. 6 4 8. 8 على 12 دونك 12. وي دونك اشنو غادي نديرو هنايا؟ غنحاولو نديرو له انترسيكسيون، يعني 4 زد مع الانترسيكسيون ديال 6 زد. اشنو كتساوي لنا؟ تقاطع يعني فاش كيشتركوا لي زيليمون، فاش يشتركوا. مزيان، ناقص 12. وي كيشتركوا في ناقص 12. دونك راه كاين بزاف د الاعداد فاش كيشتركوا. حنا لي زونسومبل هنايا بدينا من ناقص 12. ها هي ناقص 12. 8 ما كاينش، 4 ما كاينش، 0 ما كاينش، 4 ما كاينش، 6 ما كاينش، 0 كيشتركوا في 0. 8 ما كاينش، 12. دونك هنا كنستنتجو انه راه هذا باين 24 اكسيتيرا. صافي، وهنا ناقص 24 اكسيتيرا. دونك هادو المضاعفات ديال اش؟ ديال 12. سي سامبلومون يعني 12 زد. مزيان، كنستنتجو ان سي تري بيان هو 12، يعني ان البي بي سي ام هو 12. دونك باش انك تفهموا الكور، الا كنحط لكم هاد البروبريتي ولا هادي تكون ضابطين المسائل ديالكم. سي تري بيان. الوغ واحد الرومارك مهمه بزاف، لان هنايا غادي تقول لي علاش اختاريتي او بي دو اونتي ناتوريل وما اختاريتيهمش غولاتيف؟ راه بحال غولاتيف بحال ناتوريل، بحال علاش؟ لان البي بي جي سي دي والبي بي سي ام ما كيتاثرش هو بالسالب. العناصر ديالو ما كيتاثرناش بالسالب. هادي ها انت ا بي جي سي دي ديال بي و ا كيساوي لنا لو فالور ابسولي ديال ا و بي، يعني كيساوي. دونك هنا اكزومبل ا مع بي جي سي دي ديال بي راه كتساوي لنا ناقص ا مع البي جي سي دي ديال بي، كتساوي لنا ناقص ا مع البي جي سي دي بي جي سي ديال ا و بي وناقص بي، كتساوي لنا اشنو بقى؟ نديرو هكا ونديرو هنا ناقص ا ناقص بي. يعني راه الناقص ما كيأثرناش، كيبقى ديما ما كيأثرناش في البي جي سي دي، لا بي جي سي دي ولا بي بي سي ام. صافي سي تري بيان. داكشي علاش الاعداد السالبه ما غاديش ياثرونا. صافي داكشي علاش نقدروا نخدموا بان، نقدر البروف يخدم لك في الكور بان بالمجموعه ان. صافي يحيد لك. دونك كنعرفوا ان لونسومبل زد وهي مجموعه زد وهي ناقي، دونك فيها الاعداد بحال اكزومبل ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 اكسيتيرا. صافي دونك هادو قلنا ان الناقص ما كيأثرش، يقدر يحيد لك هاد البارتي يخدم لك غير بان المجموعه ان. سي تري بيان. صافي في الكور دونك ما تخربق ما والو، بحال زد بحال ان. علاش؟ لان شرحنا بالنسبه للبي جي سي دي والبي بي سي ام. دونك ها هي الرومارك. سي تري بيان. الوغ غادي نشوفو لا غولاسيون اونتر البي جي سي دي اي البي بي سي ام. سي بيان. الوغ دابا اكزومبل نتايا حسبتي اشنو خدمنا دابا 4 و 12 ياك؟ حسبنا البي جي سي دي ديالها اكزومبل 4 و 12 و 6. حسبنا البي جي سي دي ديالها عطاونا جوج ياك؟
البي جي سي ديالها عطانا جوج. صافي نفترضوا ان البي بي سي ام اللي كتساوي 12 ما عارفينهاش. صافي كاينه ميثود كنخدموها، كنعرفوا ان 4 بي جي سي ديال 4 و 6 الا ضربناها في البي بي سي ام ديال 4 و 6 اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 4 في 6 24. مزيان، حنا حسبنا البي جي سي دي سي سامبلومون كنعوضوه هنايا، يعني غنعوضوها بجوج عامل على 4 في 6، يعني البي بي سي ام كتساوي لنا 24. دونك 4 بي بي سي ام ديال 4 و 6 كتساوي لنا 24 مقسومة على جوج 12. ها هي سي سامبلومون صافي. دونك الا راك حسب بي جي سي دي لقيتيها صافي راك كتلقى بي بي سي ام اون ديريكتومون بلا غولاسيون اونتر البي جي سي دي و البي بي سي ام. سي بيان. Alors d'abord نشوفو soit A et B appartient à Z étoile. On a dit que A et B sont premières entre O si seulement si la PGCD ديال A et B كيساوي لنا واحد. Exemple. Alors نحيو هادشي ونشرحو هاد البارتي هادي. الوغ نعطيو اكزومبل بغينا نحسبو نشوفو واش بي جي سي دي حسب لي بي جي سي دي ديال 12 و واش اخر و 35. مزيان. الوغ قلنا اول حاجه اش كنحسبو الدي ديال 12. الدي ديال 12 تقدر تخدم اي ميثود، ولكن هاد الميثود كتبان لي هي اسهل ميثود. يعني شكون اللي كيقسم لنا 12؟ كيقسمها لواحد جوج الواحد والجوج والثلاثة ياك والربعة والستة والطناش. سي تري بيان. اما بالنسبة لدي 35 شكون اللي كيقسمها لنا؟ الواحد كيما العادة، الخمسة، السبعة كيقسمها ياك السبعة وي السبعة والخمسة 35. سي تري بيان. اشنو كنديرو دي دو 12 لو انترسيكسيون مع دي دو 35. اشنو كيساوي لنا؟ ما كيشتركو في والو غير في واحد، يعني كيشتركو في واحد لونسومبل اللي فيها اليمون واحد. انا زو لي بلو غران اليمون عندنا اليمون هو واحد، دونك يعني ان 12 بي جي سي دي ديال 12 و 35 هي واحد. هنايا كنقدروا ان نقولوا على ان 12 اي 35 sont premiers et entre O. مزيان. الوغ شي حاجه بسيطه هادي. الوغ دابا نشوفو تيوريم دي بيزو سي سامبلومون كتقولك ان ا و بي ابارتيان ا زد، حيث ان ا بي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي لنا واحد لاندا صافي، واحد دلتا سميوها دلتا. دونك هاد دلتا راه سي سامبلومون اكزومبل بحال هاد دلتا هي واحد اكزومبل في هاد ليكزومبل هذا صافي. هاد كنحسبو البي جي سي دي ديال دو نومبر كيعطيونا واحد دلتا، فإنه il existe يوجد واحد العنصرين U et V appartient à Z، يعني U كنتمي لنا Z و V كتنتمي لنا Z، حيث أنه كيحققوا لنا أن A U بلس B V فإنها كتساوي لنا لامدا صافي. شي سامبلومون، ولكن كينتميو لزد، هادو ينتميو لزد يقدروا يكونوا سالب موجب اكسيتيرا. اكزومبل بحال هنا 12 وهنا 35 فإنه هذا كيساوي لنا واحد. يعني راه كاين واحد جوج أعداد اللي يحققوا لنا هاد القضية هادي. تقدروا أنكم تشوفوا شكون هما الأعداد اللي يقدروا يحققوا لنا هاد القضية هادي. ألوغ نكملوا الكور ديالنا باش ما نطولوش. نشوفوا دابا لي بروبوزيسيون اللي عندنا 4 بروبوزيسيون بساط. اول حاجه عندنا ان ابارتين زد ايطوال، الا بغينا نحسبوا البي جي سي دي ديال ان واحد توجور كيساوي لنا واحد، لان القواسم ديال واحد هو واحد، وديما ان كما كان القواسم ديما الواحد كيقسم لنا اي نومبر كينتمي لنا زد ايطوال. الوغ هنايا لا دوزيام بروبوزيسيون اللي عندنا ا و بي اي سي، هادي سي كينتميو لنا زد ايطوال. هذا كيعني ان ا سي
البي جي سي دي ديال ا سي في بي سي نقدروا نعملوا بالسي، نخرجوا السي ونحسبوا البي جي سي دي ديال ا و بي، سي سامبلومون كتبقى ايكال. لا ميم شوز هنا، دونك خدمنا لا ميم ميثود صافي. كنعرفوا ان بي جي سي دي انه كيكون بوزيتيف، مزيان. يعني الا عملنا هنا ببي، عملنا هنا بدي صافي. الا عملنا بدي تبقى لنا واحد ان، شكون هو البي جي سي دي ديال واحد ان؟ هو واحد، يعني واحد في بي. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا، هنا علاش درناه فالو ابسولي؟ لان خاصو يكون البي جي سي دي موجب. سي تري بيان، قلنا خاصو يكون اكبر ويساوي واحد. لا ديرنيير بروبوزيسيون وهو ان ا و بي كينتمي لنا زد ايطوال. هذا كيعني ان ا البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي لنا دي، و دي بوزيتيف كما العاده عارفينها. هذا كي ايكيفالي ان ا في دي اللي هو البي جي سي دي ديال ا و بي، بي حسبنا له بي جي سي دي ديال بي و دي كيساوي لنا واحد. مزيان، نقدروا نديروا ديمونستراسيون ديال هاد التاليه هادي دابا اخر حاجه ونساليو الفيديو ديالنا. الوغ ركز معايا مزيان، نبداو بالمعطيات اللي عندنا. الوغ قلنا نفترضوا، كتبوا هنايا، قلنا سوبوز كو، غنفترضوا ان نفترضوا داكشي عندنا، نفترضوا ان ا ديفيز دي و بي ديفيز دي، يعني بي جي سي دي ديال ا على بي على دي و بي على دي كيساوي لنا سي. حنا ما نقولوش انه كيساوي واحد، حنا نمونطريو ان سي كيساوي واحد. الهدف ديالنا هو لقاو ان هاد سي كيساوي لنا واحد. سي تري بيان. الوغ الا كان سي قاسم مشترك ما بين جوج، يعني كيقسموا. دونك سي فانه كيقسم لنا ا ديفيز دي، اي كيقسم لنا بي ديفيز دي، يعني كيقسمهم بجوج. سي تري بيان، لان قاسم مشترك هو اكبر قاسم مشترك بيناتهم. سي تري بيان. الا كان سي ديفيز ا بي نقدروا نكتبوا على شكل كتابه، يعني لا غولاسيون دو ديفيزيون. يعني ديفيز راه شرحناها، غولاسيون دو ديفيز راه شرحناها في الحصه الفايته. يعني هذه نقدروا نكتبوها il existe يوجد واحد العنصر exemple Q et R appartient à Z طول كو كيحققوا لنا واحد القضيه. كو اشنو كيحققوا لنا؟ ان هذا كيساوي لنا، دونك هذا مقسوم عليه، يعني ا على بي كيساوي لنا سي فوا واحد النومبر كينتمي لزد، يعني فوا كيو اكزومبل اللي درنا هنايا. اي لا ميم شوز ان هذا وهو بي على دي، سي تري بيان، كيساوي لنا سي فوا ار. سي تري بيان. غنحاول نلقى ا، يعني اش نضرب في دي هنا ونضرب في دي هنا. دونك الا ضربت في دي هنا تعطينا ا كتساوي لنا كيو، غنسبقو كيو ياك عامل على سي دي. اي غنفهمكم على سبقنا دي، وهنايا نضربو لا ميم شوز في دي، يعني تعطينا بي كتساوي لنا ار عامل على سي دي. ها سي دي سي دي. سي تري بيان، داكشي اللي بغينا. هذا اش كيعني هاد الكتابه هذا؟ كيعني ان سي دي ديفيز بي و سي دي ديفيز ا. سي تري بيان، يعني قاسم مشترك بيناتهم بجوج. يعني اش؟ يعني هذا كي امبليك ان سي دي كيقسم لنا ا اي سي دي حتى هو كيقسم لنا بي. يعني قاسم مشترك بجوج، وحنا افترضنا ان سي هو القاسم المشترك الاكبر. يعني اش؟ يعني ان هذا كي امبليك ان سي دي حتى هو قاسم مشترك، ولكن خاصو يكون اصغر او يساوي سي. صافي، اصغر او يساوي سي. سي تري بيان. الوغ هنايا نقدروا سي نجيبوها لهنايا. الوغ ياك بعدا، دونك حتى الان كلشي سي. لا ماشي سي، حنايا ما عندناش سي، ماشي سي.
شكون هو القاسم المشترك ديال هادو الأكبر؟ ماشي سي، ما بين أ و بي هو ها هو. على حسب البروبريتي هادي راه حنايا عندنا أن لا بي جي سي دي ديال أ و بي كيساوي لنا دي، يعني دي سي تخي بيان، يعني دي راه أكبر أو يساوي من سي دي. أما هذا قاسم مشترك ديال A ديفيز دي B ديفيز دي، دونك سي تخي بيان. دونك هنا دي لأن حنا كنهضرو على أن سي دي مع سي دي كيقسمو لنا A و B، فهمتي؟ كيقسمو لنا A و B، يعني قاسم مشترك هاد سي دي دي قاسم مشترك ما بين A و B. وعندنا هنا القاسم المشترك الأكبر هو ما بين A و B هو دي، يعني دي خاصو يكون أكبر ويساوي هذا. دونك نقدرو نختزلو بالدي. اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا سي أصغر أو يساوي واحد. صافي إلا جبنا دي هنايا تعطيك دي على دي يعني واحد، سي تخي بيان. وكنعرفو أن أون عندنا أن أ دي بي جي سي دي ديال أ دي على بي دي شنو كيساوي لنا سي، وكنعرفو أن البي جي سي دي مالو أكبر ويساوي واحد. قلنا أ سي وهو البي جي سي ديال دو نومبر، يعني أنه غادي يكون أكبر ويساوي واحد. من هاد دوكا هادو كنستنتجو أن سي غادي يساوي لنا أن. واش اللي بغينا نبينو؟ أن سي كيساوي لنا أن، سي سامبلومون كيساوي لنا أن. سي تري بيان. الوغ نتمنى أنكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. دونك كتبو هنايا دونك أ دي بي دي كيساوي لنا أن. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتلاقاو إن شاء الله في التكملة ديال الكور إن شاء الله بالنسبة للأريثميتيك.